هلو جريد 12 كيفكم جميعا؟ اليوم راح نكمل ب سمستر 1 ماث اونلاين لكتشر 3 اللي هي راح نحكي فيها كمان ريفيجن على شيء انتوا اخذتوه لاست يير اسمه complex numbers. اوكي. نمبر 1 هو imaginary numbers. راح نتعرف على imaginary numbers، بعدين complex numbers شو يعني، بعدين adding complex numbers، multiplying complex numbers. بعدين راح ناخد شيء اسمه conjugate. شو يعني conjugate of a complex number؟ واخر شيء راح ناخد idea of dividing two complex numbers لانه هيدا تشابتر كتير كبير. وهلا خلونا نبلش ببارت 1 يلي هو imaginary numbers. اوكي، شو يعني imaginary numbers؟ طيب، an imaginary number one squared gives a negative result. هيدا الشيء جديد عليكم، انه كيف انا بعمل سكوير لنمبر بيطلع نيجاتيف. اوكي، يعني مثلا إذا أنت عملت 2 times 2 يلي هي 2 سكوير حتطلع 4. إذا أنت عملت نيجاتيف 2 times نيجاتيف 2 راح تطلع 4. يعني إذا نحن عملنا 2 سكوير هيك راح تطلع 4 أكيد. إذا نحن عملنا نيجاتيف 2 سكوير راح تطلع 4. نحن كل اللي بنعرفه لهلا بالريال نمبرز إنه أو يعني بالصفوف اللي قبل إنه كل نمبر أنا بعمل له سكوير أكيد راح يطلع بوزيتيف. اوكي، كلهم بوزيتيف. شايفين؟ يعني 2 times 2 نيجاتيف times نيجاتيف بيطلع 4، 0 times 0 بيطلع 0، 0.1 times 0.1 بتطلع بوزيتيف نمبر. اوكي، نو لاك يعني anyway كلهم راح يطلعوا بوزيتيف نمبرز. اوكي. طيب، الشيء الجديد اللي راح ناخده راح يكون عندنا it seems like we can't multiply a number by itself to get a negative number, but imagine that there is a such number called I. We call it I or imaginary. Okay, okay, that could do this. I times I equal negative 1. هيدي سجلوها عندكم لأنه هيدي كتير مهمة. يعني أنا في عندي شيء اسمه I. هيدا ال I هو number. We call it imaginary number. In such a way, when I square this number I get negative 1. Okay. شيء جديد عليكم راح تستغربوا، بس هو اسمه imaginary number. يعني in such a way I is equal to radical minus 1. هيدا الشيء كان مستحيل يصير بالريال. يعني هلا انتوا عم تلاحظوا انا عم اقول ريال وايماجينري. اوكي، هلا بنهايه الدرس راح تميزوا بين الريال نمبرز او بعد شوي بنص اللكتشر بين الريال نمبرز وبين سوري بين الايماجينري نمبرز. اوكي، يعني في شيء اسمه real number، في شيء اسمه imaginary numbers. اوكي. طيب، هيدا الاي هو راح نسميه imaginary، يعني رقم من الخيال. اوكي، رقم خيالي بس، ولكن بنستعمله بالماث وله كتير استعمالات صراحة. يعني كتير استعمالات بالتكنولوجي وبالكمبيوترز بهالاشياء كلها، هيدي بالاختراعات وهالاشياء. اوكي، ما تستسهلوا فيه يعني وتقولوا هيدا imaginary يعني معناتها نحن ما بنستعمله بالحياة. اوكي. طيب، فإذا ناخد هون example. What is the square root of negative 9 مثلا؟ okay? The square root of negative 9. يعني أنا إذا بدي أعمل radical negative 9 بعمل radical 9 times negative 1. يعني هيك. يعني هيدا بس كإكزامبل بس عشان نفهم الأيديا شوي. square root negative 9 equals square root 9 times square root negative 1. طيب square root ل 9 هو 3. وشو هو الراديكال نيجاتيف 1 اللي اخذناه قبل شوي؟ هو الاي. فاذا هون لازم تتعودوا انتم انه هيدا الاي هو راديكال نيجاتيف 1 والاي سكوير ايكوال نيجاتيف 1. اوكي، او اثنين فورمولاز بدكم تسجلوهم عندكم عشان نحفظهم كتير منيح لانه بدنا نستعملهم، انه الاي سكوير ايكوال نيجاتيف 1 والاي هو راديكال نيجاتيف 1. اوكي، فاذا هيدي شو بتصير كلها؟ بتصير كلها على بعضها 3i. اوكي. طيب، فاذا هيدا الشيء اللي بدي اعرفه من هيدي الصفحه كلها. example solve the equation x squared plus 1 equals 0. طيب، اذا بتتذكروا بالquadratic equations لما اخذنا quadratic equations كان عندي انا 3 cases. اول cases بكون عندها two distinct real roots الquadratic equation، او بكون عندها double root، او بكون يعني نحن كنا نكتبها بس ما كنا ننتبه لها no real
roots. شو يعني no real roots؟ هيدي no real roots هي معناتها complex roots. no real يعني complex. اوكي complex roots. طيب ماشي الحال. طيب لما نحن كنا نروح على الكالكوليتر نحط مود 53 ونحل اي ايكويشن يطلع عندي شيء بالكالكوليتر اي. هيدا الاي اللي كنتوا تشوفوه ما كنتوا تعرفوا شو هو هيدا الاي اللي نحن عم نحكي عنه هلا يلي هو الكومبلكس نمبرز رايت. اوكي فاذا انا اذا بدي احل x سكوير بلس 1 ايكوال 0 فيكم دغري تروحوا على الكالكوليتر تحطوا مود 53. اوكي لما تحطوا على الكالكوليتر مود 53 بيطلع لي انا اثنين روتس x1 equal i و x2 equal minus i او بالعكس minus i هي z. اوكي هيدا الاي هو اسمه complex number يلي هو في i يعني انتوا بس تشوفوا نمبر في i صار اسمه complex number. anyway خلينا نشوف هلا الفرق بين الايماجينري في اس ريال نمبر. اوكي يعني شو يعني imaginary وشو يعني real؟ يعني هون شرحت عنها شوي بس هلا بدنا ناخذها بالتفصيل. تمام. طيب نبلش هون دغري بالاكزامبلز. examples of imaginary numbers I شفتوا I 12.38 I minus I 3I على 4 يعني كلهم فيهم I. أي شيء مضروب ب I هو imaginary. أي شيء مضروب في I هو بسميه imaginary number لأنه ال I اللي نحن شفناه هو رقم من الخيال هو imaginary يعني I إجت من I imaginary. أول letter بكلمة imaginary هو I. عرفتوا كيف؟ هون imaginary. تمام؟ طيب فإذا real numbers شو يعني real numbers؟ نحن كنا نقول من قبل انه set of real numbers set R انتوا تذكرتوها هيدي set R هي set of real numbers. طيب شو هي هيدي set of real numbers؟ يلي فيها النمبرز الريال اللي نحن بنعرفهم. اوكي؟ يعني مش ريال بمعناها حقيقي لا انه ريال بالماث يعني منه خيالي. اوكي؟ طيب 1 مثلا 12.38 negative 0.8625 3 على 4 radical 2 1998 2020 اي نمبر نحن بنشوفه هو ريال نمبر. اوكي حيلا نمبر زيرو كمان هو ريال نمبر. اوكي طيب اذا ريال نمبر ما في اي اذا imaginary number هو بس يكون في اي بيكون هو imaginary number ما في I رقم عادي اللي نحن بنعرفه هو بيكون real number. طيب أخذنا شو يعني imaginary وشو يعني real. شو هو ال complex number؟ okay. مثلا ال complex number هو بيكون imaginary و real مع بعض. يعني مثلا 7 plus 3i هيدا ال 7 هو real وهيدا ال 3i هو imaginary. شفتوا كيف؟ real number plus imaginary هو complex يعني هيدا الكومبلكس هو عبارة عن real number plus imaginary number. هيدي هي الفكرة كلها على بعضها real number plus imaginary number. جاي لحد هلا نحن بعدنا عم ناخد definitions يعني إذا فهمتوا نصهم بكون كتير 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 منيح. تمام. طيب complex numbers فإذا هيدا الكومبلكس نمبر أنا بدي أكتبه هيك A plus B I. شو هو ال A؟ هو الريال بارت. وشو هو ال B؟ ال BI البي اي هو الايماجينري بارت. اوكي هلا البي هو الايماجينري بارت يلي هو المضروب بالاي. عرفتوا كيف الايديا هو المضروب بالاي يعني هيدا بيكون ريال وهيدا بيكون imaginary. تمام. طيب خلينا ناخذ اكزامبل مثلا 1 بلس اي هيدا كومبلكس نمبر. ليه؟ لانه في اي يعني في ريال وفي imaginary فاذا هو كومبلكس نمبر. اوكي طيب الاي هون هي 1 والبي هي 1 المضروب بالاي هو 1 هو البي هو عادة بيكون المضروب بالاي. الاي هي 39 والبي هي 3. الاي هي 0.8 والبي هي نيجاتيف 2.2. اوكي الاي هي نيجاتيف 2 والبي هي باي. هون نيجاتيف 2 بلس باي اي. الباي هي الباي اللي نحن بنعرفها 3.14 approximately طبعا يعني اللي هي ما بتنتهي بعد الديسمال. راديكال 2 هو ال A والبي هو هون لاحظوا I على 2 يعني هون half
half I. اوكي المضروب بالاي، لانه هذا النمبر انا فيي اكتبه هيك radical 2 plus half I. اوكي فاذا anyway الكومبلكس نمبر هو عباره عن هيدا الشكل يلي هو مجموعه من ريال وايماجينري مع بعض. اوكي بنسميه كومبلكس نمبر. هيدا ان جنرال يعني هلا فيها وحده فيهم تكون زيرو اتس اوكي. هلا بنشوف كيف. تمام. طيب فاذا هيدا الكومبلكس نمبر. من هيدي السلايد كلها على بعضها انا بدي هيدي انه الكومبلكس نمبر هو A plus BI. تمام. طيب complicated. Is it complicated? No. complex مش معناتها complicated انه والله complex هيدا شيء كتير معقد. لا. complex means that it means that the two types of numbers real and imaginary mixed together حتى يعطونا شيء اسمه complex number. okay just like a building. بس يعني هيك مجرد example. طيب هلا either part can be real or imaginary. خلينا نشوف. يعني مثلا إذا نحن شفنا complex number 3 plus 2i الريال بارت هو 3. هيدا الريال بارت. والايماجينري بارت هو 2. ليه؟ المضروب بالاي هو بيكون الايماجينري بارت يلي هو نحن 2. اوكي يعني الاي هو الريال بارت والبي هو الايماجينري بارت. اوكي هلا هون 5 لايك ما في اي. فاذا الريال بارت هو 5 والايماجينري بارت هو 0. ما في اي يعني 0. اوكي هذا بنسميه بيور ريال. purely real او pure real مش complex. ما في complex. اوكي يعني ما في I. فاذا هيدا بنسميه pure real number. negative 6i هون ال A ما في. فاذا ال A هي 0. هون ال A هيدي ال A. اوكي ال A هون هي 0 وال B هي negative 6 اللي هو ال imaginary part. طيب لاحظوا هون انه ما في real بس في imaginary. فاذا هيدا شو بنقول عنه؟ بنقول عنه pure imaginary. شو يعني pure imaginary؟ يعني no real part. الريال part زيرو اختفي. شو يعني pure real؟ يعني no imaginary. اوكي هودي بدنا نركز عليهم كتير منيح. فاذا pure imaginary يعني no real part. pure real يعني no imaginary part. اوكي طيب فاذا هيدي خلصناها. هيدي بس حبيت اعرض لكم اياها شوي بس هنكون عندكم فكره عن الكومبلكس نمبر كيف نحن فينا نحطه ببلين. اوكي كيف نحن بنعمل plotting the point نفس الشيء. اوكي طيب visual explanation شو يعني؟ يعني احنا فينا هيدا الكومبلكس نمبر يلي احنا عم ناخده يلي هو مثلا 3 plus 4i فينا نحطه على system of axes. هيدا السيستم مش راح نسميهم x axis و y axis. هيدا السيستم راح نسميهم real part يلي هو هذا والايماجينري بارت يلي هو هذا. فاذا الريال هون والايماجينري هي كتير سهل القصة. العملية منا صعبة أبدا. اوكي كيف نعمل بلوت؟ يعني رح ناخد اكزامبل. اوكي مثلا شوفوا لي هذا طلعوا لي فيه ريال وايماجينري. طيب أنا إذا بدي أحط 3 بلس 4i بدي أعمل له بلوتينج على على هير. هلا بالاكسرسايز أكيد بعدين بالورك شيت بناخد اكسرسايز أكتر بنشرحها بشكل مفصل أكتر. اوكي 3 بلس 4i أنا كيف بعمل 3 بلس 4i كيف بحطها هون؟ كيف بعملها على الكومبلكس؟ هذا بنسميه كومبلكس بلين. كيف نحطها على الكومبلكس بلين؟ اوكي بنحط 3 على الرير يعني 1 2 3. اوكي وبنحط ال4 على الايماجينري. فاذا بنطلع 4 1 2 3 4 وهو بصير هون. اوكي طب انا اذا اعطيتكم كومبلكس نمبر ثاني والله 1 minus 2i. اوكي 1 minus 2i يعني انا اللي علي انا بدي اعمل الريال هو 1 فاذا بروح انا على ال1 والايماجينري هو minus 2 فاذا بنزل على minus 2 هون بصير. اوكي فاذا هيدا 1 minus 2i يعني وكانك عم تعمل بلوتينج لبوينت. عرفت كيف؟ وكانك عم تعمل بلوتينج لبوينت راح تعتبر انه هيدي هي الاكس وهيدي هي الواي. بس هيدي هي القصه كلها على بعضها. اوكي هيك بنعمل هيك بنعمل بلوتينج لبوينت على الكومبلكس بلين. هيدا اسمه الكومبلكس بلين.
تمام. ناخد بعد اكزامبل جديد لانه بحس انه ما في كتير اكزامبلز، لانه ما في غير هذه الصفحه بتحكي عنها لانه كتير سهله. بناخد مثلا let's say minus 6i او minus 4i for example. هيدا complex number minus 4i. هيدا مثل ما حكينا عنه قبل شوي، ما في real part، ما في real يعني هو pure imaginary. طب انا شو بعمل هون؟ يعني هيدا معناتها انه الريال بارت هو 0 0 والايماجينري هو minus 4. لاحظتوا minus 4، فاذا 1 2 3 بنزل لتحت minus 4 وهون بصير minus 4i. اوكي، هيدي هي. يعني بالمفصل أكتر، إذا أنا عم بشرح، إذا أنا عم حط 3 plus 4i بدي أعتبر حالي عم بعمل ال point 34، plot the point 34. 1 minus 2i I plot the point 1 negative 2 minus 4i I plot the point 0 negative 4. ولا شيء، ما نحن كلنا بنعرف كيف نعمل plotting لبوينت. فأنت بس بتحدد هيدي الأكس وهيدي الواي، بتحطهم as a point وبتعمل لهم plot. هيدي هي القضية بس. فإذا بتصور إنه هيدي كتير واضحة. بنروح هلا على شيء اسمه adding complex numbers. هلا عرفنا شو هو الكومبلكس نمبر بالمقدمة كلها بالتفصيل. هي أكثر من مقدمة، هي فيها شوي ديتيلز. هلا المهم adding complex numbers. إذا أنا عندي اثنين complex numbers كيف في أعمل لهم add؟ يعني مثلا محمد عنده complex number 1 plus i، وعلي عنده complex number 3 plus 4i. جينا قلنا والله يا محمد ويا علي بدكم تعملوا add للcomplex numbers مع بعضكم، تعطوني الريزلت. طيب كيف أنا بعمل add لcomplex numbers؟ اوكي، انا اذا عندي كومبلكس نمبر a plus bi واذا عندي كومبلكس نمبر تاني c plus di، شو بعمل؟ بجمع الريال مع الريال والايماجينري مع الايماجينري بارت وبس. هيدي هي القضيه كلها على بعضها، ما تستصعبوها ابدا ابدا ابدا. اوكي، يعني مثلا اذا انا عندي a plus bi و c plus di بحط a plus c بحطهم هون، و b plus d بحطهم هون مع i. اوكي، يعني اللي فيهم اي لحال واللي فيهم ريال لحال. فاذا الريال لحال والايماجينري لحال. يعني مثلا 3 plus 2i plus 1 plus 7i. طب انا شو بعمل بهيدي الكيس؟ باخذ 3 plus 1، 3 plus 1 بحطهم هون. اوكي، و 2i plus 7i، 2 plus 7i. فاذا شو بتصير كلها؟ 4 plus 9i. 3 plus 1 4، 2i plus 7i 9i. بس هيدي هي القضية كلها على بعضها. ناخذ another example 3 plus 5i و 4 minus 3i. إذا أنا بدي أعمل لهم add، كيف بعمل لهم add؟ خلينا نشوف. نكبره شوي لهذا نشوفه كتير منيح. يلا 3 plus 5i و 4 minus 3i. كيف أنا بعمل لهم add؟ بعمل 3 plus 4 بتصير 7، شفتوها هيدا. 5i plus minus 3i يعني 5 minus 3 it's 2 so it is plus 2i. يعني بس هي مش أكتر. فإذا الريال لحال بلس الإيماجينري لحال. هلا أكيد بآخر اللكتشر في examples بنحلهم سوا بتفهموهم أكتر. هلا multiplying complex numbers. اوكي، اذا انا جيت اعطيتكم هاي راح تتفاجئوا فيها انه شو هاي كلها a plus bi مضروبة multiplied ب c plus di. اوكي، الرول هي first by first last by last outers by inners ومدري شو. هيدي كلها على بعضها، يعني بس حطيتها لانه اذا شفتوها انتم بالكتاب او بشي محل ما تتغلطوا فيها ابدا. راح ناخذ طريقة كتير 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 سهلة وكتير كتير كتير حلوة. اذا هيدي كلها ما بدنا نطلع فيها ابدا. اوكي، بنشوف هلا الاكزامبل، بنحلها باي اكزامبل وبنشوف كيف. طيب نحن كنا ناخذ من قبل كيف نعمل multiply ل 2 brackets. شو بنعمل؟ نعمل 3 by 1 و 3 by 7i، صح؟ بعدين 2i by 1 2i by 7i. فين نضربهم مثل المالتبلاي العادي. اوكي، فاذا نضرب 3 by 1 بتصير 3 هيدي 3. 3 by 7i شو بتصير؟ 3 times 7 21. فإذا 21i هيدي خلصت. تمام؟ خليني امحيهم وبنكمل بتاني بارت. تاني بارت يلي هو 2i. هلا 2i times 1 هو 2i. هيدا شفتوها؟
وعندنا 2i times 7i هون التريك، يعني هودي كلهم سهلين، هون التريك. 2 times 7 14 i times i بدي احط انا i سكوير. هلا بالبداية خلينا نحط i سكوير. تمام، فشو صار عندي؟ 3 21i 2i 14i سكوير. بعمل لها simplify بسيط. هلا 3 بنزلها، 21i بنزلها، 2i بنزلها. هلا 14i سكوير نحن اخذنا بالمقدمه انه الاي سكوير شو بيساوي؟ اذا حدا شاطر فيكم شوي مركز راح يعرفها دغري قبل ما احكيها. هي ماينس 1. برافو يلي عرف. اوكي، فاذا اي سكوير هي ماينس 1. فاذا هون 14 اي سكوير، اي سكوير رح احطها ماينس 14. تمام، ماينس 14 لانه هي بلس 14 اي سكوير رح احطها ماينس 14. تشيل الاي خلص، الاي سكوير هي ماينس 1. اوكي، فاذا بتصير ماينس 14. وهلا شو بعمل اخر شيء؟ بعمل سمبليفاي الريال مع الريال والايماجينري مع الايماجينري. فاذا بتصير 3 ماينس 14 اللي هي بتصير نيجاتيف 11. وعندنا 21i plus 2i فإذا بتصير 23i. وهيك بنخلص، هيك بنخلص المالتيبلاي بكل بساطة وبكل سهولة. حتى جريد 12 هيك بيعملوها، لأنه بتغلبط هيدي القضية كلها على بعضها هون. يعني نضرب القريب بالقريب والبعيد وما بعرف شو. خلص اعملها بالسمبل واي بيمشي الحال. اوكي، فنحن مش ضروري ناخذ طرق كتير معقدة انه يلا يابا نحن عم ناخذ شيء صعب. اوكي، المهم نحلها بالطريقة الحلوة. طيب ناخد هون example كتير سهل كمان. 1 plus i كلها سكوير. شو بتصير؟ بتصير 1 plus i times 1 plus i. اوكي؟ طيب هلا 1 plus i times 1 plus i شو بتصير؟ كمان 1 times 1 حطها هون فبتصير 1. 1 times i هيدا بيرجع i times 1 هيدا بيرجع i times هيدي هون أكيد i times i بيرجع تصير i سكوير. عرفتوا كيف؟ 1 times 1 1 times i حطه بيرجع i times 1 i times i حطه هون. هلا بعمل له simplify. 1 times 1 هي 1. ليكوا كيف عمل لها simplify، هو اختصرها شوي. 1 times 1 هي 1. 1 times i هي i، او انه انا اختصرتها شوي. 1 times i هي i again. وعندك i سكوير، الاي سكوير هي minus 1. فاذا هون شو بصير؟ بصير 1 plus 2i minus 1. 1 minus 1 هي 0. فإذا 0 plus 2i. هلا أكيد أنا في أكتبها آخر شيء 2i لأنه هي 0. فإذا هيدا النمبر بيطلع pure imaginary. هيدا النمبر اسمه pure imaginary number. اوكي، يعني هودي بالكويز بالترو والفولس بدي احط لكم انا انه والله هيدا النمبر هل هو ريال بيور ريال، هل هو بيور imaginary، هل هو nothing، هل هو complex. فاذا هون انتم المفروض تكونوا عارفين الفرق بيناتهم. اوكي، بس إن هيدي هي القضية بس كلها على بعضها. تمام. طيب بعد في عندي اثنين ايدياز بس وبنخلص. اثنين ايدياز وبنخلص. في شيء اسمه conjugate of a complex number. شو يعني conjugate of a complex number؟ أنا إذا عندي complex number a plus bi الكونجكت تبعه هو a minus bi. بس هيدي هي. أوكي؟ طيب الكونجكت كيف بنكتبه؟ بنكتبه هيك. يعني أنا إذا عندي complex number it's given like z equal a plus bi. اوكي، هلا بالعادة بنكتب complex number as z equal a plus bi. Anyway إذا أنا عندي complex number z equal a plus bi. Okay, its conjugate it's written like z bar equal a minus bi. Okay، يعني كيف؟ إذا أنا عندي complex number 5 minus 3i. Okay، إذا أنا عندي complex number 5 minus 3i هيدا الكومبلكس نمبر. طيب الكونجوجيت تبعه كيف بكتبه؟ يعني شو النوتيشن للكونجوجيت؟ انا مش كل مره بكتب كلمه كونجوجيت. يعني انتم شايفين انه بالماث بنحب نستعمل السيمبلز، ما بنحب نستعمل الكلمات. يعني مش كل مره كونجوجيت كونجوجيت بكتب كونجوجيت بهلك فيها. فاذا الكونجوجيت النوتيشن تبعها هي هاي 5 minus 3i فوق هيدي الداش. هيدي الداش بنسميها بار كونجوجيت او بار. فيكم تسموها بار. تمام. طيب فاذا انا عندي كومبلكس نمبر هيك الكونجوجيت تبعه هو هيك
5 minus 3i بار. وشو هو الكونجوجيت؟ الكونجوجيت هو بس انك بتغير الساين تبعيت الاي، يعني minus 3i بتصير plus 3i، بس هيك. اوكي بس هيك. يعني اذا minus bi شو الكونجوجيت تبعه؟ الكونجوجيت a plus bi، الكونجوجيت a minus bi. اوكي بس هيدي هي القصة كلها على بعضها. اوكي يعني انا اذا عندي complex number 3 minus i، طب شو الكونجوجيت تبعه؟ الكونجوجيت يلي هو 3 minus i بار هو بصير 3 plus i. هيدا اللي هو الكونجوجيت. اوكي هلا اكيد بالاكسرسايزز ان شاء الله برر لكم كثير اكسرسايزز عنهم بنفهمهم اسرع يعني. طيب dividing complex numbers and multiply by conjugate. dividing complex numbers and multiply by conjugate. طيب خلينا نشوف هلا كيف انا بعمل dividing complex number. شو هي الطريقة لحتى اعمل فيها dividing complex numbers. طيب هلا dividing يعني مثلا كيف اذا انا عندي complex number 2 plus 3i وعندي complex number تاني 4 minus 5i، اجيت انا بدي اعمل لهم divide. مش نحن قبل شوي اخذنا كيف نعمل multiply واخذنا قبلها كيف نعمل adding complex number. اوكي هلا في add وفي divide multiply وفي divide. اوكي هلا كيف بعمل الديفايد؟ كيف بعمل الديفايد؟ اوكي we multiply top and bottom by the conjugate. كيف يعني؟ مش انا عندي 2 plus 3i فوق وعندي 4 minus 5i تحت، فاذا انا اذا بدي اعمل divide ما في اعمل divide لcomplex numbers هيك، بدي اعمل multiply. multiply by what؟ multiply by the conjugate of 4 minus 5i فوق وتحت. طيب الطريقة شو هي؟ أول step بعمل conjugate للدينومينيتور، هيدي لتكون أسهل. conjugate of the denominator. شو هو الدينومينيتور هون؟ هو 4 minus 5i. طيب شو الكونجوجيت تبعه؟ هو 4 plus 5i، صح؟ تاني step بعمل multiply top and bottom by what؟ by 4 plus 5i. يعني بحدد الكونجوجيت للدينومينيتور، وهلا بعمل multiply by 4 plus 5i فوق و 4 plus 5i تحت. بعتقد هيدا هو الجزء الأصعب بالدرس كله على بعض الدرس منه كتير صعب. هلا رح ناخد examples بعد شوي. طيب هلا try to do it by yourself إذا أنتوا بدكم. أوكي فيك توقف الفيديو وتحلها. أوكي وتشوف الجواب. أنا هلا رح بلش بالجواب، فإذا أنت بدك وقف الفيديو واشتغلها، إذا لا فيك تكمل معي. dividing. طيب فإذا نحن قلنا إنه 2 plus 3i و 4 minus 5i. أوكي طيب multiply the top and the bottom by the conjugate of 4 minus 5i يلي هي 4 plus 5i. تمام فإن نحن بنحدد الدينومينيتور ونعمل له conjugate ونعمل multiply by the conjugate up and down top and bottom. اوكي طيب هلا بعمل multiply العادي. فإذا 2 times 4 هي 8. خلينا ناخذها step by step. 2 times 4 هي 8، بيرجع 2 times 5i هي 10i، بيرجع 3 times 4 3 times 4 3i times 4 هي 12i، بيرجع 3i times 5i شو بتطلع؟ بتطلع 15i square. يعني عادي بعمل multiply العادي. تحت نفس الايديا كمان بعمل 4 times 4 هي 16. ها 4 times 4 هي 16، بيرجع 4 times 5i هي 20i، بيرجع 5i times 5i times 4 هي 20 negative 20i، بيرجع negative 5i times 5i. يعني أنا عم بضرب هيك، بضرب هيدا بهيدا، برجع بضرب minus 5i ب 4 بتصير minus 20i، و minus 5i ب 5i بتطلع 25 negative 25i square. هيدي هي آخر واحدة. أوكي بتمنى تكون وضحت. فإذا هلا شو بعمل؟ بعمل simplify العادي. أوكي فإذا هون بتصير 8 10i 12i
اي سكوير بتصير ماينس 1 بتصير نيجاتيف 15. فهمتوها؟ هيدي بتظن واضحة. اوكي، اللي تحتها نفس الايديا كمان، هيدي اللي هون. فبتصير 16 20 اي ماينس 20 اي، اي سكوير هي ماينس 1، هون شفتوها اي سكوير ماينس 1 بماينس يصير بلس 25. فاذا هيدي هي. اوكي طيب، هون بنعمل هلا add the like term، نعمل simplify يعني. فاذا شو بتصير 8 minus 15 negative 7 و 10 plus 12 22i. تحت شو في لك شو صار تحت؟ minus 20i plus 20i cancelled، فإذا بقيت 16 plus 25 41. اوكي، فإذا هيدا هو ال dividing تبعهم. هلا بعمل لهم split إذا بدي. فإذا minus 7 على 41 هو ال real part، و 22 على 41 هو I هو ال imaginary part. فإذا أنا صار عندي complex number جديد شكله هيك. اوكي، إذا هيك أنا بعمل dividing، وهيك بنكون خلصنا كل شيء. هيك بنكون خلصنا كل شيء لحد هلا. بدنا ناخد examples، بس examples لحتى نفهم الايدياز شو عم بصير او شو صار. طيب الاكزامبلز هن بفهمونا اكثر الاكسرسايزز، يعني هودي الاكسرسايز اللي رح ناخذهم هلا هن غير الاكسرسايز اللي رح ناخذهم بالورك شيت. رح نحلهم هلا together. what is 3 minus 5i plus minus 4 plus 7i؟ يعني هون بس عم بعمل انا add ل complex numbers. طب كيف انا بعملها؟ بعمل 3 minus 4، 3 minus 4 فبصير نيجاتيف 1. يعني خلينا نحطها هون قبل ما نشوف الجواب. وعندك minus 5i plus 7i، فإذا بتصير plus 2i. إذا بتصير minus 1 plus 2i and I think A is correct. شفتوا كيف؟ بعمل الريال مع الريال مثل ما حطينا هون، والإيماجينري مع الإيماجينري. 3 minus 4 minus 7 plus 2. طيب إذا عندي complex number رح نسميه Z1. يعني Z1 هو complex، يعني كيف أنت بتقول والله X1 X2 نفس الشيء هون. إذا عندي complex number Z، بس يعني عادة ال complex number نكتبهم Z. يعني أنا إذا بدي أقول لك let the complex number let Z be the complex number كذا كذا، بس هي notation مش أكتر. فإذا أنا إذا عندي complex number Z1 هو 2 plus 5i، هيدا ال complex 2 plus 5i. وعندي تاني واحد 3 minus 2i. طيب Z1 times Z2، يعني عم بيقول لي انه اعمل ملتبلاي. طب بروح انا بعمل ملتبلاي. اوكي شو المشكله؟ خلينا نعمل ملتبلاي هون ونشوف. راح اعملها هون. اوكي 2 plus 5i، وعندك 3 minus 2i. اوكي، فاذا هيدي شو بتصير؟ 2 times 3 6، 2 times negative 2 negative 4i، 5 times 3 15، فاذا 15i. اوكي، و 5 times 2 هي 10، فاذا minus 10i square equal. ماشي، فإذا هون بعمل simplify فبتصير 6 minus 4i plus 15i minus 10i square. الاي square هي minus 1 بماينس فبتصير plus 10. فهون نعمل simplify آخر step. فإذا بتصير 6 plus 10 16 minus 4 plus 15 11، فإذا plus 11i. شفتوا كيف؟ يعني أنا بالبراكتسنج بيمشي الحال. فإذا بتصير 6 plus 16 plus 11i بيطلع الجواب دي هو الصح. هيئته 16 plus 11i. طيب كمان complex number تاني، كيف أنا بدي أعمل multiply لهدول الاثنين؟ فإذا هيدا شو بصير؟ كمان 4 times negative 2 it's negative 8. بعملها هيك. بعدين 4 times 7 28، فإذا plus 28i. بيرجع minus negative 5i times negative 2، فإذا بتصير plus 10i. بيرجع negative 5i times 7i، فإذا شو بتصير 5 times 7 35 و negative 35i square. يعني انتبهوا كتير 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 على الساينز. اوكي، فاذا negative 5i times 7i بيطلع 35i square negative. طيب هلا بعمل لها simplify. فشو بتصير هاي؟ بتصير خلينا نكملها تحت. هلا شو بدي بالمكتوبين هون؟ بتصير negative 8 plus 28i
بلس 10i إن شاء الله ما نكون غلطنا بشي ساين. مظبوط. اوكي، وعندنا 35i سكوير. الاي سكوير هي ماينس 1، فاذا بتصير بلس 35 بس، بنشيل الاي. اذا شو بتصير هاي؟ نيجاتيف 8 بلس 35 بتصير 27، وعندك 28 بلس 10 بتصير 38 اي. هيدا هو الجواب. اوكي، بس انتوا بس تعملوها ستيب. هن على بعضهم اثنين ستيبس. هيدي اول ستيب، عفوا ثلاث ستيبس، وهيدي ثاني ستيب نعمل الاي سكوير، وهيدي هاي. هلا بعدين شو بصير اذا انتم يعني عملتوا براكتسينج كتير؟ بتصيروا بلا ما تكتبوا ماينس 35 اي سكوير بتصيروا دغري تعرفوا انه اي تايمز اي هي اي سكوير ماينس 1، فبصير دغري تحطوها بلس 35 يعني. هيدي على البراكتسينج كتير، بس انتم لحد هلا اكتبوها هيك اتس بيتر. بعد في عندي اثنين examples. هيدا الاكزامبل يلي هو على الديفايد، كيف انا بعمل ديفايد يعني 2 plus 5i 3 plus 5i. اوكي طيب، اول شيء بدي اعمله شو هو؟ بدي حدد مثل ما حكينا، بدي حدد الكونجوجيت لل 3 plus 5i للدينومينيتور. الدينومينيتور هو 3 plus i. طيب شو الكونجوجيت تبعه؟ هيدا الدينومينيتور. شو الكونجوجيت تبعه؟ 3 minus 5i. فاذا انا شو بعمل؟ هيدا كله بعمل له multiply by 3 minus i على 3 minus i. ليه؟ لأن الكونجكت ل 3 plus i هو 3 minus i. اوكي؟ فإذا أنا بدي أعمل times 3 minus i over 3 minus i. اوكي؟ طيب هلا شو بصير؟ بعمل multiply فوق وتحت. اوكي؟ بعمل multiply. هلا هون اختصرناها شوي، اختصرناها كتير يعني. خلينا نعملها نحن together هون. نعملها هيك. يلا 2 times 3 6، 2 times negative فإذا negative 2i بيرجع 5i times 3 بتصير 15i، يرجع 5 5 times negative i فبتصير minus 5i square. تحت 3 times 3 9، 3 times i minus 3i بيرجع i times 3 plus 3i بيرجع i times i square وفي minus فإذا minus i square. بعملها simplify. شو بتصير؟ 6 plus 6 minus 2i. فينا دغري نعمل simplify يعني، فينا نعمل simplify أسرع من هيك، بس أنا عم بكتبهم by details. i square هي minus 1 وعندي هون فبصير plus 5. هون في عندي i 9. لاحظوا شو صار هون، minus 3i plus 3i cancelled. طيب i square هي minus بماينس تصير plus، فإذا بتصير plus 1. شفتوا كيف؟ يعني دغري بعملها simplify. إذا شو بتصير بالنهاية؟ بتصير 6 plus 15 6 هاي. اوكي بس ارجع اتأكد من المultiplying هون. 2 times 3 6، 2 times هيدي minus 2i، 5 times 3i فإذا 15i. عرفتوا كيف؟ يعني بشوي بعمل هيك. انتوا كمان جربوا معي. 5i times i square فإذا هيدي بتصير هيك، وتحت بتصير like this. اوكي فإذا هون 6 plus 5 11، 6 plus 5 11. بيرجع minus 2i plus 5i شو بتصير؟ 15i. فشو بتصير؟ هاي بتصير 13i فإذا plus 13i over 9 plus 9 10. 9 plus 1 10. فإذا هاي أنا في اكتبها آخر شيء 11 على 10 على 10 plus 13i على 10 أو 13 على 10i. هيك أنا بكون خلصت الديفايدنج. سهل كتير الديفايدنج، بس تفهموا الملتبلاي فهمتوا الديفايدنج لحالكم. اكزامبل ثالث، وهيدا بكون اخر اكزامبل عنا بالليسن سيشن توداي. فيكم تعملوه لحالكم اذا بدكم. كمان نفس الايديا، بحدد الدينومينيتور. شو الدينومينيتور؟ 5 minus 2i. شو الكونجوجيت؟ 5 plus 2i. فاذا انا بضرب ب 5 plus 2i عند 5 plus 2i، يعني بضرب اللي فوق ب 5 plus 2i واللي تحت ب 5 plus 2i. نعمل الاشياء كلها، فاذا بصير اخر شيء هيك. اوكي هيدا رح اترك لكم اياه انتم تعملوه لحالكم، وهيدا الفاينل انسر. انا اكيد منه صح، انتم بتتاكدوا منه اذا صح كان او منه صح. اوكي بس هو صح، بس انتم اعملوه وتاكدوا منه. تمام. يلا
يعطيكم العافية، وإن شاء الله الإكسرسايزز تحلوها كتير منيح. بعد ما تحلوها أكيد راح نصلحها مثل العادي يعني. يعطيكم العافية وسلام.